Là, je voulais dire un truc. Regardez le Maroc, les gars. Regardez. Voilà, le pays, il est incroyable. واحنا تونس هي حسرة على تونس خارج. والله اقسم بالله خسارة والله. بلادهم 20 سنة القدام واحنا 20 سنة التالي. خسارة والله. وعندهم بلاد والله يعطيهم الصحة. لي ماروكان والله يعطيهم الصحة الحقيقة. ما شاء الله على البلاد اللي عندكم. ما أحلاكم. فوالا. يا سيدي وقاية نخرجوا من الديسيبسيون اللي احنا فيها ونتعداو الأهم. أنا واحد من الناس نحب نرجع في ساعة كوجينتي وداري وخدمتي وسبوري وسلي عني بي ونرجع الفجر في الجامعة. مش باش نقعدوا تحت الديسيبسيون اللي صارت هذيا. والله نهار اللي خديت الفيزا المغرب قلت يا اخي المغرب بالفيزا و20,000 واحد فيكم بعث لي ميساج يا اخي عليه المغرب بالفيزا. يبقى المغرب بالفيزا اخويا وتستاهل الفيزا خاطر المغرب بلد اوروبي باتم معنى الكلمه. احنا قعدنا كان فك اسمعني رد بالك سحاره ورد بالي لا لا. احنا بالرسمي تسحرنا كي مشينا للمغرب وشفنا كيفاش الانفراستركتور الاورغانيزاسيون العباد التكنولوجيا اللي موجوده غادي عباد تخدم على رواحها. دونك ان شاء الله الديسيبسيون تاع كيف احنا بالرسمي تسحرنا كي مشينا للمغرب وشفنا كيفاش الانفراستركتور الاورغانيزاسيون العباد التكنولوجيا اللي موجوده غادي عباد تخدم على رواحها. دونك ان شاء الله الديسيبسيون تاع ليكيب ناسيونال هذايا تصلح الناس الكل في لي دومين الكل. ان شاء الله يا ربي الصغيرات يفيقوا على رواحهم ويقراو على رواحهم باش غدوه يعطيونا بلوس. ان شاء الله اللي شادين البيروات ويخدموا في ليتاتيك يخدموا خدمتهم باش فماش البلاد هذه تتصلح. ان شاء الله في البريفي يجيبوا لنا جديد. ان شاء الله كل واحد يقوم الصباح يمشي يتوكل على ربي يخدم يقول انا شنو اليوم عطيت للبلاد هذيا باش ان شاء الله 10 سنين القدام نحاولوا نخلطوا ونقولوا اموا عندنا بلاد اوكي عندنا الروح في تونس ونحبوها بلادنا وعائلتنا هنا وبلادنا ما كيفها حد. اما ما فيها باس زاده كي نصلحوا ونخدموا ونقدموا ونحاولوا نطوروا من بلادنا باش هكاك الكره تتطور قرايتنا تتطور سبيطاراتنا تتطور. برشا خدمه لازمها من الخدمه هذيا راهي ما تجيش هكاك من السماء. سبيطاراتنا تتطور برشا خدمه لازمها من الخدمه هذيا راهي ما تجيش هكاك من السماء. تجي وقت اللي احنا كل واحد فينا يخدم على روحه. اختارنا من كلمة نحطوا اليد في اليد. لا لا اخدم على روحك وانا نخدم على روحي وذاك يخدم على روحه اتاو ان شاء الله البلاد هذيا نقدموا بها. ثاني انا تو قايد في زعنا خلينا ندور لكم الاجواء. توحشت الدار وتوحشت عكستي وسلي عني بيك كما قلت لكم غدوه ان شاء الله نرجع للروتين نتاعي. تجربة المغرب كانت تجربة ممتعة ومن أقوى البلايص اللي مشيت لهم. برجولية البلاد تخليك تخمم تعاود ترجع لها. أما تخليك تروح لتونس تخمم شنو لازم نعمل لبلادي هنا اليوم، شنو الحاجات الجديدة اللي لازم نصلحها، شنو البلوس اللي لازم نعطيه. السلام عليكم. جيت اليوم لطنجة 24 ساعة بعد هزيمة المنتخب امبارح هزيمة مريرة. واليوم تزامنا مع ترشح المنتخب المغربي ان شاء الله نبارك عليهم. وفيت حبيت نعقب على مدينة طنجة. ياسر مزيانة بالحق، مدينة ياسر مزيانة. عملت دورة صغيرة في المارينا لهنا عجبتني بالكدا بالكدا. تفرجوا معنا على عينيكم ما شاء الله ليزيسباس فير تناسق في الالوان الشوا حتى متاع الضوء حتى لي بون اللي تقعد عليهم. بالحق كل شيء مدروس. اون فيل الوروبيان طنجة. انا جيتها هكا شويه قبل اون ديمي جورني اما لفتت انتباهي كما نقولوا. وتو احنا في الشتاء معناها شهر جانفي شهر واحد
جو بونس ترجع في الصيف ولا في الربيع عندها رونق اخر، مدينة ساحلية بامتياز. فبصراحة شيء يعمل كيف، يعني يعطيهم الصحة ان شاء الله يستحقوا على بلادهم. ان شاء الله احنا نشوفوا ربحتها تونس من الكان، من كاس افريقيا، هي سمعة الجمهور التونسي الممتازة، معناها اللي فريمون التوانسة خلاو احسن اثر في المغرب. وانا شفت اكثر من 30 40 فيديو على تيك توك، اكثر من 20 صفحة على الفيسبوك يشكروا في المغاربة، يشكروا في الجمهور التونسي، ويشكروا قداش التوانسة كانوا ناس منضبطين وناس منفتحين، وحاولوا الماكسيموم يوروا الوجه المشرق نتاع المغرب والسياحة في المغرب والإنجازات الكبرى في المغرب والبنية التحتية في المغرب. يعني ناس عملت جو غادي وعملت انيماسيون وعطات صورة مزيانة على الشعب والبلد في المغرب، نحبوهم المغاربة. والبارح التشجيع كان كبير، آلاف المغاربة في الاستاد تشجعوا تونس، معناها رغم اللي كان ثم محاولات من 4 سنين للتوقيع، معناها الوقيعة بين تونس والمغرب، لكن ظهر بالكاشف انه المغاربة والتوانسة معناها متقاربين. المغاربه معناها تحسروا برشا على خروج المنتخب التونسي، خاطر تلمو حبوا الجمهور التونسي، مش كما جماهير اخرى مشات كما جمهور جيراننا اللي مشى غادي يحب الماكسيموم يعمل مشاكل ويبين ويعطي صوره سيئه على المغرب بخباثه. المغرب متقدمه 70 سنه على الجزائر في السياحه وفي البنيه التحتيه، لكن شوفوا المغاربه قداش فرحوا بالتوانسه وقداش بجلوهم وقداش، لانه يعني احترم تحترم معناها. والمفروض هذه هي العلاقه تكون بين كل الشعوب. شوف قديش حطوا اثر ممتاز التوانسه في المغرب وحبوهم، والتوانسه على باز متشابهين مع المغرب، التوانسه كلاس ومتربين ومثقفين، ومعناها اكثر شعبين متشابهين ديما نقولها في شمال افريقيا هم التوانسه والمغاربه، ولا حد من جيراننا يشبهونا، احنا والمغاربه توأم، البقيه يشبهوا بعضهم. الرساله واضحه نتصور، لأنه الشعوب المنفتحة والكلاس واللي عندها معناها آداب عامة معروفة معناها، وطريقة تخاطب يعني حضارية معروفة معناها. يا سيدي عامة معروفة معناها، وطريقة تخاطب يعني حضارية معروفة معناها.